راكم حبيباتي الحلوين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة. توحشتكم حبيباتي الحلوين، واليوم جيتكم بحاجة حلوة كيما نتوما. ان شاء الله كامل تكونوا بخير. ونرحب كامل بمشتركاتي وايضا مشتركاتي جدد، نقول اخواتي مرحبا بكم على قناتي. انا شاف ايمان، واللي ماش متفاعله مع الصفحة تاعي تفضل ودير لي abonner باش هكا يوصلها كل شيء. الشيء اللي اليوم جربت مسكوتشه هايلة، جاتني خفيفة، جاتني بنينه بالبزاف ومشي معجنه من الداخل، جاية خفيفة بزاف، تحسبوها éponge. مكونات بسيطة عندنا كامل في البيت. اول خطوة اللي درتها في المكونات رايحين نحتاجو، عندنا هنايا خميره حلوى، la vanille، عندنا بيض، عندنا كاس سكر، كاس زيت، وعندنا هنايا منكه تاع القهوة. انا بغيته ب le goût تاع القهوة، تبغوا ما ديروش ما ديروش، كل واحد وكيفاش. كاين اللي بغى يدير le goût تاع الكاكاو يدير الكاكاو، يزيد لها زيادة الكاكاو، وكاين اللي بغيها غير vanille يخلي la vanille c'est tout. المهم انا هنايا حطيت البيض تاعي كيما راكم تشوفوا، عفوا نجيب كاس تاع السكر، نحط الكاس تاع السكر وندربها بال fouet، نبقاو ندرب ندرب ندرب. انا هنايا استعملتها بدون خلاط كهربائي، طلعتها غير بال fouet. سو كاين بزاف اللي ما عندهمش les batteurs وكاع عندهم مكونات بسيطة. المهم طلعت انا حتى بياض لي البيض مع السكر، زدت لها هذيك la vanille، زدت زوج انايا تاع la vanille. نبقاو نزيدو نخلطو نخلطو غاية كما قلت لكم حتى اللي تشوفوها هكا شوية بياضت لكم. تضيفوا الزيت، نزيدو نخلطو الزيت مع هذاك السكر والبيض، ونضيفو شيرات علبة تاع ياغورت يبدلها ال goût كاع، تاع يقلع لها هذيك الريحة تاع البيض ويعطيها goût شباب، يعطيها goût هكا تاع ياغورت، تاع vanille، تاع اي ياغورت تستعملوه يمد goût شباب، goût تاع citron، ولا من الاحسن يكون هكا يكون ياغورت ابيض. نخلط كل شيء هذوك المقادير. ونجيبو شيرات الفرينة. انا هنا الفرينة راني مصفيتها وعاودت رديتها في القابسه تاعها. نتوما الا ما كنتوش مصفينها تجيبوا ال passoire تاعكم وتصفوها. هنا نديرو 10 مغارف كبار، نكونوا bombés شوية، 10 حتى ل 12. كي تشوفوا الخليط تاعكم هكا ثقيل شوية هذاك هو القوام اللي تحتاجوه تما تحبسوا. نستعملوا كاين فرينه اللي تشرب، كاين فرينه اللي ما تشربش، كيما قلت لكم 10 حتى ل 12، تما ما بين 10 ل 12، باش هكا تاني كي تكثروا الفرينة ما غاديش تخافي تجيكم معجنه ولا تجيكم ثقيلة ولا. المهم انا عطيتكم، كيما يقول لك les mesures مضبوطة، تما الفرينة تبقى عندكم. كاين اللي يستعمل الفرينة ديك اللي تشرب بالخف، كاين اللي يستعمل الفرينة اللي ما تشربش. كيما راكم تشوفوا فرينه انواع، شوفوا تتحصلوا على هذا القوام. كي تشوفوا القوام تاعكم ترفدوا بال fouet وتشوفوا هكا دار لكم هذوك الخطوطه، عرفوا باللي راه مليح. هنايا في التالي كاع نزيد شوية منكه تاع القهوة، وكما قلت لكم تقدروا ديروا ثاني نسكافي، تحلوها في شوية تاع ماء وديروا قد زوج مغارف تعطيكم le goût شباب تاع كافي، وكل واحد كيفاه. دوكا نجيبوا ال moule تاعنا، اي moule عندكم تاع زاج تاع الومنيوم، كل واحد وال moule اللي عنده. نجيبو نديروا الدهان، ندهنوا ال moule تاعنا غاية بالدهان ونرشوه بالفرينه. الفرينة نرشوها كاع كيما راكم تشوفوا، نرشو كاع الفرينة على ال moule تاعنا حتى يتغلف كاع. نجيبو هذاك البسكوي ونحطوه. دوكا ندير ال four تاعي يحمالي غاية 180 درجه، ونحطو البسكوي تاعنا يطيب لنا. راح يديكم وقت تاع 20 دقيقة ال maximum، 20 دقيقة هذاك هو الوقت، على حسب ثاني ال four اللي يكون عندكم. كاين ال four يطيب بالخف، كاين اللي ثقيل. المهم هنايا انا ذوبت علبة تاع شوكولا، زدت لها شوية chocolat à tartiner، وزدت كان عندي كوكاو مرحي خلطته مع هذيك الشوكولا وحطيتها من الفوق. والديكور يبقى اختياري، كاين اللي يدير confiture تاع المشماش مع noix de coco ثاني يجي روعه، كاين اللي يدير شوكولا مع الكوكاو، كل واحد وكيفاش. وكاين اللي يخليها هكا يبغيها ناشفة ما يبغيش الحلاوة بزاف. المهم. انا عطيتكم الوصفة مضبوطه. انا درت هذه الشوكولا، كي درت الشوكولا حطيتها direct في الفريجيدير، جمدت لي هذيك الشوكولا، لصقت لي direct مع البسكوي، ما بقاتليش هكا سايحه، parce que حنا مدارين نديرو هذيك الشوكولا بالحليب، نطلقوها كاع بالحليب ونديروها من الفوق باش تجينا هكا شوكولا دايبه. بصح انا ما نستعملش هذيك الشوكولا دايبه، تسمى الشوكولا تاعي ذوبتها directement بلا ما نضيف لها الحليب، ودرتها في الفريجيدير. بعد ما بردت لي المسكوتشه جات روعه، تهبل وبنينه، مع منكه تاع القهوة تاني بدل لها ال goût، ردها روعه. المهم الشيرات، انا ما نطولش عليكم بزاف، ان شاء الله نكونوا استفدنا من هذه الوصفة وان شاء الله تعجبكم وتجربوها في الدار. ودوكا نقول لكم خواتاتي شهيتكم في الجنه، ونتلاقى في وصفه اخرى ان شاء الله. تهلاو لي في رواحكم بزاف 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 بزاف، وما تنسوش الشيرات فرحوني ب les j'aime باش هكا نفرحكم بالوصفات ونفرحكم بالوصفات تاع المطاعم. كيما راكم تقولوا لي زعما ديرنا وصفات تاع مطاعم، ثم افرحوني ب les j'aime، les commentaires، والباقي عليا. دوكا شيرات نقول لكم تهلاو لي في رواحكم ونبغيكم بزاف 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 بزاف، ومع السلامه.